فيكتوريوس. لازم احكي هالقصة، لازم احكي هالقصة، لازم احكي هالقصة، لازم احكي هالقصة اللي بدت بالعذاب، عم تضل بقلبي غصة لانه ما لقيت جواب. كل ما بصحى من النوم بدعي ترجع يا بلادي، هي سوريا ام الكون، لك فيك تربوا اجدادي. ركز معي يا اوباما، نحن شعب ما رح نرجع، عنا خلقة الشهامة، خلي الكوكب كله يسمع، بكفي جنسيتي سوري وانا بعتز بحالي كتير. مو ضروري تسمع صيت، ترجع عيد بالتفكير قبل ما تفرحوا يا غرب انه نحن اتفرقنا. بس قولوا لي مين انتو من وراكم؟ نحن علقنا، تغيرنا، تحولنا الى وحوش، بس وطننا هو غالي منكم رح يبقى محروس. حاولوا زرعوا فتنوا فشلوا طمع خضعوا ركعوا، حلمي هدفي نقض رمح نفني اللي خربوا. حرام عليكم يا عرب لك انتو تكونوا منا، من لما صارت الازمه بسرعه تخليتوا عنا. نحن ما بنهب الموت ان ما انخربت وتقتلنا. عندي حلم كتير صغير وعم حاول اني حققه يا عرب، صح الضمير والجولن سوا نحرره. زمن مشي لقدام ونحن عم نرجع لورا، فكرتها شغلة ايام من المأساة قلبي انكوى. مجازر عم بتصير وما في حدا عنا سائل، ما رح تغير على الفقير يطعمي ولاده منه قادر. ما مليتوا من هالشغلة ما عم تقدروا علينا، كلامي يعني من القفلة رح تنتهوا ع ايدينا. رح ننزل عالشوارع ونصرخ نحن اسلام، منصفيكم ما في مانع، بتمنى تفهموا هالكلام. الشعب السوري عايش تحت الضرب والحصار، والعالم عم يتفرج عم نموت ليل نهار. لا تحاكيني عن مبدأ ديني، بعرف حالي اني مسلم، بعطي شعبي كل سنيني ولا تكي ما بنستسلم. رح افتح هالكتاب وبلش اكتب بقصتنا، صدقوني الزمن قلاب ما بتحلموا بنهاية. سوري ولا اخر نفس، وهذا الشي انزرع بدمي جواتي، كلام انحبس وهلا عم يطلع من تمي. امريكا واسرائيل عملوا خطط صهيونية بدها تنخرب سوريا مع اللال الطائفية. خلصتوا المسرح، خلصتوا المسرحية ولك عرفنا مين الجاني، والقضية هي هي الشعب السوري عم يعاني. بدي تخلص هي الأزمة ويرجع كل واحد عبيته، رح نصير رمز الأمة والدمار ما حبيته. سوريا بدها ترجع وتصير أحسن بكتير، ما بدي عيونك تدمع رح نبلش بالتغيير. إذا بتقوم القيامة ما بنتراجع عن كلمتنا، سوريا أنت ما بتنضامي والكل بيعرف قوتنا. Yeah.